تعال تعال الحين يا خال، تعال. انت الحين ملفات ولا ايش وضعك؟ تعال تعال شوف الخوذه، تعال شوف الخوذه. شو مسوي انا فيني؟ شو مسوي فيني؟ ليش سويت؟ Target down! No mercy! Nice shot! انت مرعب، انت مرعب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا والله بالأصدقاء. طبعا اليوم جايب لكم حساسية، هاي الحساسية تدعم من 20 frame لحد 60 frame، طبعا 90 frame ما تدعمه، تمام. طبعا تدعم الاندرويد فقط ولا تدعم ايفون. نزل لكم فيديو اول البارحة، فهذا للايفون، تمام. طبعا راح يكون رابط الكود مال تحميل الحساسية بالتعليق المثبت او بالوصف مال الفيديو، تمام. واذا ما عندك تليجرام فاكتب لي مال تليجرام، راح اكتب لك اياه بالتعليق الكود، تمام. هسه قبل لا اروح للشرح مال الحساسية، اطلب من عندكم الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الاشعارات. طبعا راح يكون تجربة الحساسية، واخر شي راح يكون الكود موفر، اخر شي راح يكون الشرح مال الحساسية. في امان الله.